زي كوكا، لاعب زي طاهر، انا مع احترامي ليهم هما سكواد بلاير. هو انت لاعب بتخليه معاك، لو الدنيا خربت بتنزله، تمام. عندك مشكله، عندك اصابات، عندك كل ده، لكن اللعيبه دي مش هينفع تبدا اساسي. وانا عجبني الصراحه حسين عموته في حاجه واحده، ان هو قرا المشهد. يعني ايه قرا المشهد؟ هو حس ان النهارده الشوط الثاني، بصوا احنا كانت مشكلتنا، وانا من وجهه نظري بعيدا عن المباراه يعني، حسين عموته في حتتين انا دول اللي كنت مستنيهم من مدرب الاهلي. واقف على الخط، شخصيه على الخط. الحاجه الثانيه بيقرا الجيم. يعني مفيش حد كان بيتفرج الشوط الاولاني ما قالش طلع كوكا وحط مروان وحط قدامه زيزو وقفشه مثلا، وطلع طاهر ونزل اي حد. مفيش حد ما قالش الكلمتين دول. فانت عندك واحد قاري الماتش. الحاجه الثانيه شخصيه. ده اول مدرب من بعد موسيماني انا شفته بيعمل حاجه على الخط. من وجهه نظري الاهلي حاليا يا جماعه مش محتاج مدرب كوره. الاهلي حاليا مش محتاج غير واحد هيحط اللعيبه في مكانها الصح، وهنخليهم بين قوسين يسترجلوا دي بقى بتاعت المدرب. ده اللي انا محتاج فيها المدرب. فالنهارده دفاع الاهلي عليه علامه استفهام ياما. ما اضحكش عليكم، يعني الجزار عادي، هادي كارثي، هادي مش هادي خالص. يعني انت اي كوره هو طالع بيجري. فلا النهارده انت عندك الجونين وضربه الجزاء، هو انت من مشاكل دفاعيه باينه جدا عندك. الكوره الاولى هي تشتيته من كوكا. انت المفروض يا جماعه لاعب زيك هتطلع الكوره بالجنب. يعني اي لاعب لاعب كوره عارف ان لما تيجي تشتت الكوره ما تشتتهاش في قلب الملعب، تشتتها على اطراف الملعب. الجون الثاني واحده مرتده، عندك المساحات بين المساكين لازم نتكلم عليها. والنهارده انا كانت بالنسبه لي غريبه ان انت بتلعب باثنين ارتكاز. يعني حتى واحد هيزيد والتاني هيأخر. زيزو عجبني النهارده، لكن لو هتتكلم كاوفرول تجربه، انا الماتش بالنسبه لي هيدخل حسين عبوده في الاجواء ويعرفه مشاكل الفرقه. النهارده انت حطيت ايدك على مشاكل الفرقه اللي هي كانت سبب السنه اللي فاتت. والاهلي كويس. انا يعني عجبني، وفكره ان الاهلي بيرجع، فحسين عموته ذات نفسه دخل في اجواء الاهلي بقى، دخل في اجواء الاهلي وحط ايده على المشاكل زي ما قلنا. بس ونتمنى باذن الله التوفيق للاهلي. شكرا جدا ليكم.